السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير والف خير ان شاء الله وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. وشكرا شكرا المشاهدين ديالي كاملين، كنشكركم اخوتي وسلامي ليكم حار بزاف، والله يجازيكم بخير. ما تنسوناش بال j'aime والاشتراك وال partage مع الحباب والعائلة والاصدقاء باش يوصلوا من الجديد ديالي. شي commentaire مزيون بحالكم وخليكم معايا فرجه ممتعة. هنايا بديت معكم بهذا الخال فيه 3 ب 13 درهم و60، وكاين هاد الجبن فيه جوج، الثمن ديالو 20 درهم و95. وكاين الزيت ويلور ديال نوار الشمس ديال 5 يترو، الثمن ديالو 99 درهم. هذا ديال نوار الشمس صالح ايضا للريجيم وكل شيء. كاين هنايا هاد المناضه هادي فيها جوج، فيه متر ونص في الوحدة، الثمن ديالهم 13 درهم و95. وكاين هادو فيهم 4 ديال يترو، الثمن ديالهم 19 درهم و50. وكاين هنايا كيتشوب ومايونيز والحار، 3 مع بعضيتهم، الثمن ديالهم 32 درهم و95. وكاين هنايا كيتشوب ومايونيز والخل ومعهم التون، الثمن ديالهم 37 درهم و95. وكاين هنايا الزراع فيه 5 الكيلو زائد كيلو، 6 الكيلو، الثمن ديالو 47 درهم و95. وكاين هاد الطحين الممتاز ديال الحلوى فيه 5 الكيلو زائد كيلو، هي 6 الكيلو، الثمن ديالو 25 درهم و95. وكاين هنايا الجبن مثلث فيه 64، 64 قطعة، الثمن ديالو 39 درهم و95. وكاين حتى هذا حتى هو فيه 64 قطعة، الثمن ديالو 40 درهم و95. وكاين حتى هذا حتى هو فيه 64 قطعة، الثمن ديالو 38 درهم و95. وكاين حتى هذا حتى هو فيه 64، الثمن ديالو 39 درهم و95. وهذا حتى هو فيه 64 قطعة، الثمن ديالو 39 درهم و95. وكاين حتى هذا الجبن اللي تما خوتي كامل صورته لكم باش تعرفوا الاثمنه ديالو شحال في كيعمل. هذا تا هو فيه 64، الثمن ديالو 39 درهم و95. هنايا كاين النوسات كيبغيوهم الكبار وكيبغيوهم الصغار. كاين هذا الموديل هذا ب 124 درهم، وكاين هذا الشكل هذا ب 119 درهم و95. وكاين هادو صراحة مزيونين الطبيب مزيونين هيدا العيال، اللوينات اللي فيهم الثمن ديالو 119 درهم. وهنا كاين المرايات كيجي هيدا بيوت ديال النعاس، اش كيديروا نتوما كتشوفوهم، فيهم جوج جهات من هنا ومن هنا، فيهم واحد جهة كبيرة كتوضح كبير، واحد جهة moyen معوض. الثمن ديالهم 34 درهم و95. وكاين حتى هادو مربعين، شفتوا الصراحة مزيونين الشكل ديالهم مزيون، الثمن ديالهم 36 درهم و95. وكاين هاد البواطه هادي فيهم 3 بواطات كيعملوا فيهم هيدا الماكياج ديالك، داكشي ديال الشيتات ديال المهم داكشي ديال الماكياج، فيهم 3، فيهم جوج وحده بالغطا، الثمن ديالهم 49 درهم و95. وكاين هاد البواطات هادو كتعمل فيهم العواد ديال الودنين، الثمن ديالهم 14 درهم و95. عندهم الغطاء وعندهم من تحت كيخرجوا العويدات. وكاين هاد البواطات هادو، شفتوا كيفاش عامله كدور ديال المكياج. صراحة داكشي مزيونين عندهم، والثمن ديالهم مزيون. نتوما كتشوفوا الثمن. كاينه هذه كبيرة كدور، نتوما شفتوها كيفاش عامله. الثمن ديالها 89 درهم و95. ها هي كيفاش الشكل ديالها. وكاين حتى هاد البواطات هادو كيعملوا 16 درهم و95. وكاين حتى هاد المرايات هادو الشكل ديالهم طويل، شفتوا كيفاش عاملين. الثمن ديالهم 44 درهم و95. وكاين هاد les boîtes هادو تا هما مزيونين، شفتوا عندهم جوج ديال المجوره كبارين ها هما، وعندهم هاد les étagères من الفوقي ديال الماكياج. ها كيفاش كيجيو، تما فيهم ماكياج، تما فيهم اكسسوارات ديالك من تحت في المجوره. الثمن ديالو 120 درهم. وكاين هاد الشكل هذا، عندهم مجر واحد وعندهم ديك les étagères من الفوقي، شفتوا كيفاش عاملين. الشكل ديالهم مزيون باش كتعمل كل حاجة في بلاصتها. شفتوا عندهم les étagères هادو وعندهم مجر من تحت. الشكل ديالهم كيفاش كيجيو. الثمن ديالهم 74 درهم 95، قل 75 درهم. وكاين هاد الشكل هذا هما عندهم مجيار صغير من تحت، وهذا، وعندهم هاد الشكل من الفوقي. ها كيفاش كيجيو. الثمن ديالهم 50 درهم. هنا كاين جوج ديال سانيكروا، واحد جابيل. كاين سانيكروا ديال الخزامه ود الحامض وجابيل، ثلاثة مع باتيتون. الثمن ديالهم 26 درهم. كاين الصابون ماجيكس فيه 6 كيلو ومعاه رضومه ديال جافيل. الثمن ديالو 110 دراهم. وكاين هاد الصابون السائل جوج، واحد كبير واحد مع الصغير. الثمن ديالو 82 درهم، فيه 3 لتر ومعاه وحده صغيرة. وكاين حتى هذا فيه 5 ديال اللتر، الثمن ديالو 85 درهم. وهنا كاين جافيل جوج مع بعضيتهم، شفتوا جوج، هذا ديال واحد ديال الورد واحد ديال الخزامه. الثمن ديالهم 20 درهم. وكاين هنايا سانيكروا جوج مع بعضيتهم، الثمن ديالهم 19 دراهم. وكاين هنايا الصابون ديال القشور دومه كبيرة ومعاهم 150 غرام ديال الصابون المسحوق، الثمن ديالهم 15 دراهم. وكاين هنايا سانيكروا جوج والصابون ديال القشور، الثمن ديالهم 20 درهم. وكاين هنايا سانيكروا وجافيل وردومه ديال الصابون ديال القشور صغيرة، الثمن ديالهم 20 درهم. وكاين هنايا جافيل ديال 2 لتر ونص وسانيكروا، الثمن ديالهم 20 درهم. وكاين هنايا جوج ديال الصابون ديال القشور كبارين ومعاهم سانيكروا. كاين ديال الورد، كاين الخزامه، كاين ديال التفاح. نتوما كتشوفوا الثمن ديالهم 25 درهم. وكاين هنايا معطر الملابس جوج مع بعضيتهم، شفتوا، والثمن ديالهم 40 درهم جوج. وكاين هاد الصابون السائل اومو ديال الماكينة، فيه جوج، فيه واحد كبير فيه 2 لتر و500 مليلتر ومعاه وحده صغيرة. الثمن ديالو 90 درهم. وكاين اومو سائل تا هما جوج مع بعضياتهم كبارين. شفتوا كل وحده فيها 2 لتر و500 مليلتر، هي 5 لتر. الثمن ديالو 150 درهم. هنايا كاين shampoing Cadum، pack فيه ثلاثة. كاين فيه ديال البيض، كاين فيه ديال الغسول. الثمن ديالهم 28 درهم و95. ها ديال الغسول. وهنا كاينين هاد بريملات اللي كيخليو الماء باردين، كتعمل فيها تخوي فيهم الماء بارد، كيبقاو فيهم الماء باردين، مزيونين الخلا، مزيونين حتى في الدار الصراحه، مزيونين البحر. الثمن ديالهم 90 درهم وكبارين. كاين هاد الطيه هادي كبيره، الثمن ديالها 200 درهم، بحال هادو كبارين بزاف. وكاينين هاد الثلاجات ديال الخلا البحر، الثمن ديالهم 95 درهم. فيهم pistache وفيهم ال orange. وكاين هنايا الطحانات ديال القهوة ديال العطريه، صراحة مزيونين. اللي كيشري قهوة حبوب صراحة مزيونين القهوه. الثمن ديالهم هادو 220 درهم. وكاين هاد الماركة هادي وكيهزوا صراحة مزيانين في الدار يكونوا هاد المواكن هادو. الثمن ديالهم 140 درهم. وكاين هاد الماركة هادي. كنشارك معكم القهوة حبوب، اللي هيدا بغى يشري الماكينة هيدا الصراحة عندهم ميكنات مزيونين. الثمن ديالهم هادو 200 درهم. ها كيفاش عاملين من داخل، شو كبارين شحال كيهزوا. حتى العطريات هي طحنا فيهم. وكاينه هاد الماركة هادي، هادي ب 300 درهم. وكاينه حتى هادي، بزاف ديال الانواع عندهم والماركات، كدير الماركة اللي كتناسبك واللي كتعجبك. هادي الثمن ديالها 200 درهم. كاين كل بيت وكراه، كاين اللي الثمن ديالو مزيد شوية وكاين اللي الثمن ديالو مزيونين حسب الماركة. كاينه هادي حتى هي 200 درهم. وكاينه هادي كيفاش عاملين من داخل، الثمن ديالها 280 درهم. وهنا كاينين لاله الصبايغ اللي كيصبغ الشعيور ديالو كيتهلا فيه. كاينه لوريال باللوينات، اللوين اللي بغيتي. شفتوا اللوانات اللي كاينين فيها، اللوينات ديالها كاملين كاينين. والثمن ديالها 90 درهم. كاينه حتى هادي حتى هي فيها اللوينات ديالها كاملين من الكحال، وانت هابطة حتى تصن اللوين اللي مفتوح مرة. الثمن ديالها 73 درهم. هنا خوتي كنهضروا الفيديو اللي عملت معكم في اسواق السلام، فيديو منوع. نتمنى الفيديو يعجبكم، يكون خفيف على قلوبكم. الله يجازيكم بخير. يعجبكم نسونا شي بال j'aime واشتراك وال partage مع الحباب والعائلة والاصدقاء. وشكرا شكرا مشاهدين ديالي كاملين داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وتهلاو في رزقكم. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو القادم ان شاء الله.